ما بيشرفنا ولا بيمثلنا هيك. لحظة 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 لحظة. ما بيشرفنا. شو بدكم عم بتكسروا؟ شو بدكم؟ ما لكم حق تكسروا، مؤسسة عامة. مش عارف. مؤسسة عامة هي عامة الشعب بشرفك. انتوا عم تسرقوا الشعب، هيدا العيب، مش العيب تصير صورة. عيب عليكم، انتم موظفين عنا عم تقبضوا معاشاتكم. وهيدي الوزارة اللي انا عم بدفعها مش طالع بجيب المواكب. نحن كمان بنشتغل يعني. معلش واقف ما معنا، عندكم. واقف معنا. انا بعرف كيف بوقف وانا بعرف كيف طالب، بس ما صار بخرب. 30 سنة شو عملتوا؟ ما بخرب. لا ماشي. نحن دافعين حق. ما نخرب.